بيحطوا لون ازرق في ازازه الميه عشان يخلي زميلتهم تبوظ شعر البنات وتطرد، وهي بتبدل الازازه بتشوفها وبتقول لها انت بتعملي ايه وبتخبيها بسرعه. في الوقت ده بيجي زبونه عايزه تعمل شعرها فبتوريها قصه كويسه وبتقول لها زميلتي شاطره جدا وهتروق عليكي. ساعتها بتفرح جدا لانها شجعتها وخلتها تاخد فرصتها، وبعد ما بتخلص بتعملها تسريحه كويسه وبتديها بقشيش ليها كمان وبتفرح جدا وبتشكر ياسمين عشان خلتها تاخد فرصه وعلمتها حاجات وهي بتعملها شعرها. بعد كده لما كانوا واقفين بره البنات برضه عايزين يعملوا خطه عشان يطردوها وبتفضل تزعق لهم وبتقول لهم هي كويسه وما شفناش منها غير كل خير، وبتفتكر انها بدلت الازازه اللي فيها اللون وبتروح تلحقها قبل ما تبوظ شعر البنت وبتقول لها اوعي تكملي. بس ياسمين بتضحك وبترش وبيطلع ان فيها ميه وبتقول لها انا عارفه ان المدير مش بيحبني وعايز يطردني عشان كده انا همشي النهارده، وبتزعل جدا عليها. بعد كده وهي ماشيه بيدخل مدير وبيقول لها انت ماشيه ليه؟ ساعتها البنت بتقول له ان يارا دايما عايزه تاذيها وتحط لها صبغه مكان الميه عشان تبوظ شعر البنات وتطرد، وهي تحسب ان انت اللي عملت كده. فالبنت بتضحك وبتكدبها، فزمايلها كلهم بيردوا عليها وبيقولوا حاصل انت مش بتحبي ياسمين. ساعتها